مرحبا بكم جميعا. ونخص بالترحيب مدير المجمع التعليمي بشفا الأستاذ سامي الطلحي وزملائه الكرام. وبريت كلمات الشاعر عيض السفياني، أداء المنشد العذب ماهر الوزار. الله والشعر لعيون ماجد طايف، كأنه هلا عاديات الطيش بين أوزاني أعسف وعسف المهارة اللي تهد النايف، واعتلي من بينها مهره وبنت حصاني حرة أصيلة وشيخة خيل أهالي الطايف، صاغها الموهوب عيض محمد السفياني. الله الله والشعر لعيون ماجد